الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الإخوة والأخوات، أنا أتحدث لكم عن نعمة من نعم الله عز وجل، ذكرها الله عز وجل بأنها هبة، وذكرها في موضع آخر بأنها زينة، ألا وهي نعمة الأولاد. قال سبحانه: المال والبنون زينة الحياة الدنيا. وقال في موضع آخر: يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكران وإناثا. فما واجبنا تجاه أولادنا ذكور وإناثا؟ واجبنا تجاه أولادنا أمرين: الأمر الأول تعليمهم الخير وحثهم عليه، الأمر الثاني تحذيرهم من الشر وإبعادهم عنه. القاعدة الأولى للحث على الخير وأمرهم به قول الله عز وجل: وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها. والقاعدة الثانية بتحذيرهم عن الشر قال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. لماذا أمر الله عز وجل بالصلاة والاصطبار عليها؟ لأن الصلاة تعلمنا مراقبة الله عز وجل وتزرعها في نفوس الأولاد. إذا راقب الولد ذكورا وإناثا الله عز وجل يخاف الله عز وجل في والديه وفي جيرانه وفي العمل في كل مكان. كذلك تعلمنا على الانضباط في الوقت، كذلك تعلم الأولاد على مسألة الألفة والمحبة في صلاة الجماعة، يوم الجمعة، الأعياد. إذن هذه القاعدة الأولى: حثهم على الخير وأمرهم عليه. ولماذا قال الله عز وجل: قوا أنفسكم؟ لأن نحن نحرص على وقاية أبنائنا من الأمراض الجسدية، فهل حرصنا على وقايتهم من الأمراض القلبية، من الشهوات والشبهات؟ ولذلك من منطلق هذين القاعدتين أوصي بعدة وصايا. الوصية الأولى: أولا القدوة الحسنة. ولذلك دخل الإسلام، أكثر من دخل الإسلام كان بسبب قدوة النبي صلى الله عليه وسلم وحسن خلقه. ينبغي أن يكون الآباء والأمهات قدوة حسنة لأولادهم في تعاملهم، قدوة حسنة في العبادات، قدوة حسنة في الأخلاق الفاضلة. والله يا إخواني، من الصعب تجد بعض الآباء والأمهات يكونون في البيت فيتكلمون بألفاظ سيئة، يكون بينهم سب وشتم. كيف يظهر الأولاد؟ يحصل خلاف بين الزوجين فيؤثر على الأولاد خلقا. إذن هذا أمر خطير. القدوة الحسنة مهم جدا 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 في حياتنا، لأنه يخرج لنا جيلا مطمئنا. الأمر الثاني من الوصايا التي أوصيكم عليها تجاه أبنائنا: ينبغي لنا القدوة الحسنة في الأخلاق والتعاملات. كيف تتعامل مع الناس؟ كثير من الناس تجده يأخذ أولاده معه وبناته، ثم لما يأتي الرجل المقيم يتعامل معه بسوء، أو يتعامل مع إخوانه بقطيعة رحم، أو مع قرابته بقطيعة رحم. كيف ينشأ الأولاد في ذلك؟ الأمر الثالث وهو مسألة الدعاء، وهو الدعاء بأن يجعل الأولاد صالحين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. هذه وقفات بسيطة مع حقوق الأولاد. أسأل الله العلي العظيم أن يرزقني وإياكم الذرية الصالحة، وأن يديم علينا نعمة الأمن والإيمان. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.